هاي المنطقة حرقت وكلها انتهت، سقطت سقطت سقطت، كركر سقطت ما سقطت صبنا، سقطت ما سقطت صبنا. عين الدكاكين دي، عين الدكاكين دي، والله نحرق اي حاجة ذات. عين الدكاكين دي النقطة، عين النقطة، النقطة ذاتها لقت حقها بتاعت المشتركة، لأن المشتركة ناس خاينين ذاتها قاعدين مع الناس هنا، ما ينفعوا معانا نهائي ذاتها. المشتركة لو دايرة تعدل بالصح لا ما تقيف مع فلاتة أبدا، تقيف مع المواطن فقط. أن إحنا مواطنين، فلاتة ديل مواطنين لكن ما في بلدهم. عين الطواحين دي وعند حق واحد بيقول دايرين راعي عمك محمد علي التجاني. هاي ديل ما حقاتي دايرين راعي عمك محمد علي. الطاحونة دي تابعة لإدريسة، راعي محمد علي، راعي بتاع راعي حق أخونا محمد علي التجاني. الله يخليك. هاي عين السوق، عين البوابير، عين دكان الزنكي، عين الوقود، ما فضل فيها وقود ولا بابور ولا اي حاجة، ولا وقود ولا كيس صاعود. عين السوق ولا القهوة اللي شربتها فوق جبنه بهبهان دي ما قهوة نوره، ما بعرفها انا، لكن القهوة دي حقت نوره. لكن يا سلام حليلك يا نوره، نوره افاده وين؟ لكن نوره، نوره ما جرت، يا سلام هاك صور كده. نوره ما جرت يا اخي، نوره جرت، نوره نوره فزت، نوره فزت. هاي ان شاء الله أني منطقتنا بنستلمها بكل ارتياح. ايوه ما نعم، بنعتدي في زول، أي. حقنا وبس، بس. نحن نتعاشى حقنا وبس. أيوة. حدودنا دار التعاشى، okay. ما بنزعل زول ولا بنزعل مشتركة. ده نحن الصح. والمشتركه تقيف المشتركة في الصح، بس. اي حكومة السودان تقيف بالصح، بس. نحن دي حدودنا، دارين حقنا ما دارين اي فلات يعوج يتاثر لنا هنا. وإضافة واي على زول، الوالي. اي زول خلاف فلات، اي زول ثاني داير التعاشى هو التعاشى موجود. هاي خمسة حقهم مناطق دي بنستلمه. كلها حقتنا. الكركر ده ما يساوي معانا ولا اي حاجة، لان قوته دي قوة ما بتسوي في ولا بتكحل في عيوننا ذاتها. الله اكبر، نحن الله نتعاشى. اكبر وعينينا.